هذه القصة وأعطني سمعك. لحام كان يبيع اللحم وينظر إليه، وبعد ذلك يقوم بشواء هذا اللحم، والرائحة الزكية تخرج من ذاك المحل إلى المدينة وسكك المدينة. عبق اللحم للجائع أجمل من أي عطر. الجائع يرى رائحة اللحم تسوى الدنيا وما فيها. فرجل كان متعب فقير مشى مع تلك الرائحة، فوقف عند باب ذاك اللحام الغني المترف ويشتم رائحة اللحم، عسى أن يكسر قلب ذاك اللحام فيعطيه القليل من اللحم، أو لعله أن يشبع نفسه برائحة اللحم. مسك هذا اللحام ذاك الرجل وقال: ويحك، تقف وتتلذذ برائحة اللحم ولا تدفع لي؟ كان جشعا نصابا محتالا. جره للقاضي، وقف أمام القاضي، فقال ذاك اللحام للقاضي: سيدي احكم بالعدل، فالله وضعك لتحكم بين الخلائق بالعدل. وقف هذا الرجل أمام محل يشتم رائحة اللحم الطيبة، ولكنه لم يدفع شيئا. ألم يتلذذ؟ نظر القاضي لذاك اللحام الذي امتلأ قلبه حقدا وجشعا. قال القاضي: بل سيحاسبك. أخذ القاضي صرة من المال وقام بهزها. قال للحام: أتسمع صوت المال؟ قال: نعم. قال: واحدة بواحدة، هو اشتم رائحة اللحم وأنت سمعت صوت المال، فها هو قد دفع لك ما اشتمه. وذهب ذاك الجشع. سيدي دعك من القصة، روي ضعف، صحيحة ضعيفة، لكن العبرة أن القاضي أراح دماغه